السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alors, la vidéo précédente كنا شفنا la première partie ديال la conversion من une valeur ohmique vers les anneaux colorés باش نعطيو هذيك لي كولور دي زانو ديال ريزيستانس. كنديرو واحد ان ايطاب. دونك هنايا في لا بروميير الفيديو اللي قبل هذا درنا هاد لي زيكزامبل هذا. دونك ندوزو لي زيكزامبل ملي تيكون فيهم 5 انو كولوري. خدمنا حنا ديال 4 انو كولوري، دابا غندوزو ديال 5 انو كولوري. دونك باش تفهموا اكثر غنخدموا على لا بروميير اكزامبل. دونك ملي عندنا هنا 5 انو كولوري 216 في 10 أس 4 اوم بليس او موان 1%. الو قلنا توجور باش نديرو هاد لا كونفيرسيون ديالنا خاص يتحقق واحد لا كونديسيون. ملي كيكونوا عندنا 4 ديال لي زانو كولوري خاصها تكون مكتوبه على هاد الشكل. باغ اكزومبل نسموها ب ار بريم، تكون مكتوبه على هاد الشكل ار 1 حتى ار 2 باردون لا بروميير شيفر حتى لا دوزيام شيفر حتى لا تروازيام شيفر. عاد كتكون لا توليرونس كتكون في 10 أس شي حاجه اوم بليس او موان لا توليرونس. هنا ملتيبليكاسيون باردون. دونك هاد لا توليرونس تقدر تكون تقدر ما تكونش ماشي مشكل، ولكن هاد الشيء خاصو يكون محقق على هاد الشكل هذا. دونك شوفوا هاد الشيء واش مكتوب على هاد الشكل. جوج ها هي لا دوزيام لا بروميير سي حدا بعضياتهم، ها هما حدا بعضياتهم بثلاثة. دونك فوا 10 أس شي حاجة، ها هي مكتوبة على شكل 10 أس شي حاجة اوم بليس او موان لا توليرونس. قلنا ماشي مشكل كي تكون كي ما تكونش. دونك هنا ما كايناش، راه ما غاديش نديروها هنا. الا كانت كنديروها. الوغ من بعد ما شفناها راه مكتوب على لا فورم اللي يمكن لينا نحاولوا بها. دونك الا ما كانتش على هاد لا فورم راه امبوسيبل دير لا كونفيرسيون. الوغ هنايا لا بروميير شيفر سي 2. دونك 2 سي روج، دونك كنكتبو هنايا روج. لا دوزيام شيفر سي 1، دونك 1 سي مارون. لا تروازيام شيفر شحال؟ 6، دونك 6 سي بلو. في 10 أس 4، دونك في 10 أس 4 جون. دونك جون في 10 أس 4 بليس أو موان باردون هنايا. دونك من بعد ما شفنا جون هي لا توليرونس هي 10 أس 4. غنشوفو لا توليرونس باردون ملتيبليكاسيون اللي شفنا. غنشوفو لا توليرونس هي 1%، 1% هي المارون. الوغ هكذا كنكونو سالينا لا بروميير اكزومبل ديال لا كونفيرسيون. دونك شنو هو لا كيسيون ديال هاد لا كونفيرسيون؟ غايقول كال سون لي زانو كال سون لي كولور دي زانو دين ريزيستانس دون سو كا. غادي دير هاد ليطاب هادي. دونك غتخلي على هاد الشكل. راه هكذا راك درت لا كونفيرسيون، حولت من ان فالور اوميك فير لي زانو كولوري. الوغ ندوزو لا دوزيام اكزومبل. لا دوزيام اكزومبل راه بحال لا بروميير اكزومبل. هذا غتخدمو غتحطوا ليا في لي كومونتير شحال كيساوي. غتحطوه تكتبوا على الكتابه. الوغ ندوزو ندوزو هاد ليكزومبل هذا حتى هو فيه 5 انو كولوري. الوغ هو هذا على هاد الشكل 213 كيلو اوم بليس او موان 2%. الوغ هنايا غادي نشوفو واش مكتوب لينا على الكتابه اللي بغينا. دونك لا بروميير شيفر حدا لا دوزيام شيفر حدا لا تروازيام شيفر، هادي مزيانه. دونك هنايا في لا توليرونس في 10 أس شي حاجه، ولكن هنايا ما مكتوباش في 10 أس شي حاجه. دونك راه امبوسيبل دير لها هادي لا كونفيرسيون. ولكن شنو خاصك دير دابا؟ باغ اكزومبل نسموه ار دو بريم. غادي دير هنا 213 هذاك لا كونفيرسيون. هنايا كيلو اوم راه هي 10 أس 3. راه عطيتكم واحد تلخيص في الفيديو اللي فات على هاد الاوم والكيلو اوم كيفاش كنحولوا داكشي. دونك في 10 أس 3 في 10 أس 3 اوم.
دونك كيلو اوم راه هي 10 أس 3 اوم بليس او موان 2%. الوغ هكذا كنكونوا ردينا على الشكل اللي ممكن نديرو به لا كونفيرسيون ملي تكونوا عندنا 5 انو كولوري. الوغ نمشيو لهاد لو طابلو هذا، قلنا كيكون محفوظ. جوج هي غوج، ان سي، ان هي تلطا هي المارون، ثلاثة هي اورانج. دونك الملتيبليكاسيون هي 10 أس 3 هي اورانج تاهي. دونك نشوفو بليس او موان 2%، بليس او موان جات هنايا هي غوج. دونك هكذا كنكونو سالينا لا كونفيرسيون. دونك هذه هي لا ريزلتا كتكتبو على هذا الشكل. دونك ندوزو لا ديرنيير اكزامبل، وغنزيدو واحد ليكزامبل اخر من اللي بلاتي غنديرو من بعد هذا. دونك 182 كيلو اوم. دونك باش نديرو لا كونفيرسيون قلنا توجور خاصنا نديرو لا خاصنا ملي كيكونوا عندنا 5 انو كولوري خاصو يكون مكتوب على هذا الشكل 3 ديال لي كارو، 3 ديال لي شيف حدا بعضياتهم فوا في 10 شي حاجه. ولا طولونس كي كانت كيما كانت راه ماشي مشكل. دونك هنايا لا بروميير شيفر راه مكتوب على لا. دونك لا بروميير شيفر نسموه هنا باغ اكزومبل ار 3 بريم. لا بروميير شيفر حدا لا دوزيام شيفر حدا لا تروازيام شيفر مكتوبين حدا بعضياتهم، ولكن في 10 أس شي حاجه راه ما مكتوباش، خصنا نحولوها. دونك باش نحولوها بليس او موان لا توليرونس. دونك لا توليرونس كي كان ماشي مشكل تقدر ما تكونش. الوغ هنا ما كايناش راه ما كنديروهاش. الوغ هنايا 182 ار 3 بريم 182. دونك باش نكتبو على الكتابه غنحولو الكيلو. الكيلو راه هي في 10 أس 3 اوم. دونك هنايا صافي نشوفو هاد لو طابلو. دونك دابا يمكن لينا اننا نديرو لا كونفيرسيون. دونك واحد سي المارون، الواحد هي المارون، 8 هي الكري. دونك جوج هي روج، في الملتيبليكاسيون في 10 أس شي حاجة 10 أس 3 باردون. هنايا 10 أس 3 10 أس 3 سي اورانج. دونك هنايا ما عندناش لا توليرونس. دونك هنا ما عندناش لا توليرونس ما غاديش نديروها. دونك غنحبسو هنايا حقاش ما عندناش لا توليرونس. واخا كاتب لك هنا 5 انو كولور راه ما لقيناش لا توليرونس، ما غاديش نديرو شي حاجه من عندنا. غنعطي واحد المثال من عندي. جوج 10 أس 5 اوم بليس او موان 2%. قال لك سيدي في لا كونديسيون 5 انو كولوري. دونك الشرط انها فيها 5 انو كولوري، ولكن حنايا لقينا غير لا بروميير شيفر. دونك راه ما مكتوباش على هذا الشكل اللي بغينا حنايا، راه امبوسيبل نديرو لها لا كونفيرسيون ديالها، خاصنا نحولوها. دونك لا بروميير كارو كاين على لا بروميير كارو في 10 أس شي حاجه. دونك ما كاينيش لا دوزيام ولا تروازيام كارو عاده في 10 أس شي حاجه. دونك هنايا اش خصنا نديرو؟ خصنا نحولوها من هذا الشكل لهذا الشكل هذا. الوغ باش نحولوها دونك راه كنعرفوا حنايا الى دينا الفاصله. دونك ملي تكون في 10 أس شي حاجه الى دينا الفاصله من لا غوش فيغ لو دروا، راه اش كنديرو؟ كنقصوا من هاد لا بويسونس، كنقصوا من هاد لو دوغري ديال الاس. باغ اكزومبل كنقصوا دوغري. دونك باغ اكزومبل هنايا جوج في 10 أس 5 راه هي 200. الا زدنا جوج اصفار كنقصوا جوج ديال لو دوغري. دونك غتولي هي في 10 أس 3 اون بليس او موان 2%.
دونك مشينا مشينا باغ اكزومبل مشينا من جوج ردينا 0.2 راه كنزيدو هنا كتولي في 10 و6. دونك هذيك فكرة. هادشي قريتو في السياق التحويل، راه قريتو في التيلز كاع. المهم حنايا ما عليناش، شرحت لكم غير الطريقة كيفاش. الوغ هنايا يمكن لينا دابا ملي حولنا على هاد الشكل يمكن لينا نديرو لا كونفيرسيون ديالنا. دونك جوج سي نشوفو دابا جوج هي غوج. دونك غوج زيرو شحال زيرو هي نوار. زيرو اخرى هي نوار. دونك راه عندنا جوج زيروات في 10 أس 3. دونك 10 أس 3 ميتيبليكاسيون اورانج. الوغ هنايا وصلنا بليس او موان 2%. بليس او موان 2% سي روج. فوالا هكذا كنكونو سالينا هاد لا كونفيرسيون.